السلام عليكم بدر، ça va؟ مزيان، بخير؟ وعليكم السلام فاطمه الزهراء، كي دايره؟ بخير؟ الحمد لله. كاين شي promotion؟ مرحبا. promotion ديال 2800 درهم راه باقا كاينه، ولكن الموديلات كما قلنا حيت كنا درناها على حساب واحد stock، الموديلات اللي باقيين هما هادو. فاطمه الزهراء، باقي عندنا هذا الموديل هذا 2800 درهم، qualité تا هو première، اللهم بارك، بقى ما بقاش فيه العدد بزاف. وكاين عندنا هذا باقي فيه يمكن l'ouverture gauche، وهذا بقى فيه شي جوج حبات. هادو هما البيبان اللي كانوا في 2800. كاينين شي موديلات اللي ما بقاوش مره، ولكن هادو اللي باقيين في stock ب 2800. ولكن اجي معايا نوريك الجديد. بالنسبه للجديد في ماركة بياز اللي معروفة في السوق في المغرب ب la qualité première ديالها، لا في الصباغه ديال الكادر، لا في la finition، لا في الحجم. ما عندناش حنا مترو 8، ما عندناش مترو 5، ما عندناش، عندنا مترو 10، مترو 10 ونص، والفوق عندنا 2 مترو و15. يعني في الحجم في الغالب ما تتخليش العيب بزاف ديال الناس، على عكس في السوق تلقى مترو 5، مترو 8، تلقى الباب صغير، وهذا تيأثر على حتى الباب هنا تيزيد يصغر. بالنسبة لهاد ال qualité فاطمه الزهراء، عندنا فيها les canaux première qualité، première اللي معروفة في السوق. قربي انت هنا باش تشوفي la marque première qualité اللي معروفة في السوق. هاد les canaux، هاد les vachette ات، وانت دوري هنا تشوفي هاد les vachette فيهم تيطابقوا المعايير ديال الاتحاد الاوروبي CE، كذلك هنا تيطابقوا المعايير ديال تركيا. شتي TSO؟ هاد TSO هي اللي تلقاو في جميع les canaux، ما تلقاوش CE في les canaux، تلقاو يعني تيطابقوا المعايير ديال تركيا. poignées aluminium كما قلنا، سوات carré top top، العوينة full HD و design اللهم بارك، واحد l'effet bois خطير صراحة واعر. الباب تيتميز بواجهتين كما تتشوفي، هكا تيجي عندك poignée هنا، عندك la chaîne sécurité، عندك هذا بحال تسد به les paumelles، ربعه les paumelles، صباغه première qualité اللهم بارك، تصفيح كامل، l'isolation ديال الصوت. بالنسبة لهاد البيبان فاطمه الزهراء ديال بياز اللي كنا دايرين لهم 3000 درهم، بمناسبة قرب عيد الاضحى غنخليهم ب 2900 درهم، وهاد الموديلات هما هادو اللي كاينين. 2900 درهم كتشمل التركاب والتوصيل؟ طبيعة الحال تسمع التركاب، تتشمل التركاب والتوصيل. تنهضروا على la région ديالنا من سلا حتى البوزنيقه المحمديه، ومن سلا حتى القنيطره والنواحي ديال القنيطره. عندك هذا الموديل، كاين هذا الموديل، تيجي كيدور على هذا المحل تشوفي les modèles اللي كاينين disponibles حاليا. السلعة باقا كاينه. هاد les modèles تشوفي فيهم كاينه الحمد لله فيهم السلعه، كاين واحد 600 باب ولا 700 باب كاينه disponible في stock. مرحبا بكم في اي وقت، اللي خاصو شي حاجة مرحبا. كما تشوفي les modèles يتميزوا اللهم بارك. ومازال السلعة ان شاء الله جايه، مازال السلعه، كلشي بطبيعة الحال ديما السلعة الحمد لله جايه. les poignées كما تشوفي الومنيوم، كاين عندك هذا الموديل، هذا موديل الشهداء الغني عن التعريف بطبيعة الحال. ولكن اجي شوفي هنا عندنا هذا الموديل اللهم بارك، واحد ال design اللي vraiment خطير. ما جربتيش لينا اليوم بالعيار كما ولفنا الناس؟ بطبيعة الحال العيار ما عرفتش. راهو في داك الباب. اه واخا، عطيني. السلعة الحمد لله première qualité، كلشي كيشكرها الحمد لله. السلعة كاملة كاملة كامله، انت كما تتشوفي السلعة كامله، الصباح كامل كما تتشوفي الزهرة، الصباح كامل. واحد القضية بالنسبة للناس خصهم يعرفوا واحد القضيه، هاد العيار هذا راه ماشي عيار عادي، حيت الناس تيمشيو تيجيبوا عيار وتيشريو عند ال droguerie وتقول لي ما شداش ليا. هاد العيار راه vraiment صحيح. شوفي كي غادي يدير لنا، نديرو في الحديد، شوفي كي غادي يدير الحديد. شتي شوف منين نبغي نحيدو، شوف يبغي يجر معاه الباب، يعني عيار vraiment صحيح تيجر من مور سنتيم ولا سنتيم ونص ديال الخشب. حيت بعض المرات كيتصلوا بينا الناس كيقول لك جربنا العيار ديال الثلاجة وما شفتش ديال، طبيعي الحال ما غاديش يخدم. هذا عيار كما قلت لك، انت راه ملي تديري شوف ملي غادي يشد في الحديد، شتي يعني عيار شو كي تيجر معاه الباب، شو تيجر معاه الباب. انا شاد دابا معيار هو جار معاه الباب، عيار vraiment صحيح تيشد لينا مور الخشب. qualité كاملة من التصفيح، نسيت انا التصفيح، التصفيح من الاساسيات اللي عندنا في الخدمه. وتنقول لكم ردوا بالكم، ردوا بالكم واحد السلعة دايرة في السوق، رجعوا للمحتوى اللي كنا تنديروا شحال هادي في les vidéos، ردوا بالكم واحد السلعة دايرة في السوق، في الغالب تلقاو فيها شكل واحد. المهم هادشي باش تميزه باش تهضروا هادشي، الا ما سمعوش هاد الفيديو مشاو سدوا ولا واحد الشكال، تلقاو فيها شكل واحد. هاد الحديد هادو بجوج راه كاين. كاين voilà، كاينه غير وحده. ردوا بالكم من هذيك السلعه، سوارت راه فيها يا اما بواحد la marque تورزن ولا ما عرفت شنو كيفاش السمية، شي حاجة بحال هكا. المهم اييه. فيها ثلاثة سوارت من تحت. تورزن ولا ما عرفت شنو ولا فيها حتى هاد العوينة je pense هنايا مربعه، يمكن بحال البلاستيك واقيلا. الصراحة ما رديتش البال. المهم واحد السلعة ردوا من الا لقيتو عند revendeur، راه باش تعرفوا الشرا من عند revendeur ماشي هو الشرا من عند fournisseur. les fournisseurs يعني جاي يدخل السلعه، تيهبط الثمن، تيبيع quantité، يعني يقدر يهبط الثمن. ولكن ملي ندخل عند revendeur ولقى الثمن بحالو بحال اللي عند fournisseur، عرفوا راه كاينه شي حاجة تما. ما هي فيها الكادر ديال 0.8. كاين عندي في الفيديو، نقدر نمونطي لكم في الفيديو باش تشوفوه ان شاء الله. فيها الكادر ديال 0.8، فيها هنا تصفيح هنا والجناب فرشي. رحنا حلينا. يعني التصفيح ديال الباب من هنا. تو هنايا. والجناب ديالو والجناب فرشي. هنا حد لهنا. والمشكل هو ان ديك الورقة ديال التصفيح ما قدروش يخسروا عليها حتى ال pointage، بوانتي وهي محطوطه، فهمتي؟ محطوط الكادر ملي تتشد الدفة ديال الباب. اجي معايا نشرح لك بزاف. ملي تتشد الدفة ديال الباب، الا درتي الدفة بحال هكا تتبغي تعوج. حتى من هنايا منين حليناه، ملي كتدفع. حيت ملي تدفع هنا تدخل، حيت هما مخليين الخوا ديال 1 سنتيم في الخشب، هما تلقاهم خدامين ب 0.8 او خدامين ب 0.6، فهمتي؟ يعني ماشي تدفع، تقدر تخشي صبعك هنا. ردوا البال في الشراء، قلبوا السلعة ديالكم مزيان. حتى la finition ديال الباب، حتى la finition ديال الباب من هنا كتلقاها ما مفينياش، هنا تقدر تخشي صبعك. طبيعة الحال la finition هنا ديما ملي تقلبوا السلعة تعرفوا la qualité ديالها، شوفوا la finition هنا منين يكون الباب محطوط، دوز يدك هنا. ورغم ان هاد وشوف البيبان هنا. راه فيهم الكرتونه، يعني فيهم الكرتونه. وشوف هنا، انت جي اجي نفس البلاصه، شوف هنا وشوف هنا، يعني الباب vraiment fini، ما كاينش الميلين. وشوف القياس، شوف القياس دير مترو عبر 2 و15، الا لقيتيه قل تتعرف بان خاصهم يعرفوا. دابا نوريكم الخبايا، حيت السوق ولا فيه التخربيق والناس نيه تيمشي. كاين بعض المرات كتلقى مترو 2 و15 في الطول حقيقيه، ولكن الطوله كتلقاها ضعيفة بزاف. دابا باش تعرف الخبايا فاطمة الزهراء ديال الخدمه، انا خرجت على سميتو، غادي نرجعوا للمحتوى اللي كنا تنديرو باش عرفونا الناس، هو كيفاش ما تصيدش في الشراء، سواء كنتي حدانا سواء كنتي بعيد، باش تعرف الخبايا. يعني انا الا جيت مشيت تنقص لك واحد 2 سنتيم من هنا، نضربوها في العادة تتعطيني خمسة البيبان. ملي نضربوها في واحد جوج كونطونيرات ولا conteneur، نربح معاك خمسة البيبان. انت تتبان لك غير 2 سنتيم، انا تتبان لي 10 البيبان ولا خمسه، فهمتي؟ 2 سنتيم من هنا، جوج من هنا، 4 سنتيم، نضربوها في الطول، نضربوها في القسم اللور، شوف شحال من باب غادي تربح. ولكن هادشي بطبيعة الحال اللي حرايفي شي شوية تيكون عارف هادشي. غير واحد الزبون كان جا عندي، هضرت انا وياه في هاد القضية دي، وقال لي بصح، قال لي déjà مشى عند شي واحد اخر، يعني هو قال لي انا déjà حرايفي شي شويه، هو تيدير الالومنيوم، قال لي عرفت السلعة كيفاش هادشي راه دايرة. qualité باينه، راه une fois تتوقف حدا الباب تيبان لك الباب واش مفيني واش ما مفينيش، واش كاينه la qualité. حيت كاين ناس مساكن ما تيعرفوش. المهم خليونا في الموضوع ديالنا، خلينا في البيع والشراء. اللي احتاج شي حاجه، النوامر كاينين. كنتو في اي مدينة في المغرب، نوامر كاينين للاستشاره، حنا موجودين في اي وقت، سواء خديتو من عند الناس سواء خديتو من بلاصة اخرى، حيت كاين مدن ما تنقدروش حنا نوصلوا لهم، على حساب تنقدروا نديروا لهم livraison ولكن ما نقدروش نديروا لهم التركاب. الناس يبغيو يشريو من حداهم ويركبوا حداهم، مرحبا. حنا السلعة ديال المغرب اللي داخله في المغرب كاملة عارفينها، les qualités كاملين عارفين. خليك معايا فاطمة الزهراء، اجي نكملوا les modèles. والتوضيح هادو PVC، هذا l'aminox، هذا P هذه VC. نقطة مهمة هذا ديال l'aminox. PVC l'aminox. تيجيو الناس يديروا فيديو اشهاري ديال بيبان، تقول لك بيبان PVC. راه اولا خصهم يصلحوا الناس، راه l'aminox ماشي هو ال PVC. L'aminox كما تشوف دوزي هنا فاطمة الزهراء، واخا هذا راه noir، ها هو باين لك الخشب هنا متانتي. ال PVC ما كاين لا teinte لا والو، ها هو fini، ورقة وحدة. وحده، ورقة ورقة وحده. وحدة. اجي شوفي هنا ورقة. حتى هذا الجوان هذا اللي باين. هنايا حتى الجوان منه تيكون منه. تتكون ورقة complète ديال هذا هو ال PVC. ال PVC. ها ال PVC شوفوا ورقة وحده، انت جاي عندي هنا PVC ورقة وحده، فيها الاندرات توك توك العوينه، اللهم بارك، ال full HD، هذه فيها ال 4K، هادو ال full HD. هذا l'aminox، هذا ال P هادو VC. البيبان كاملين اللي كتلقاوهم دايرين بحال هكا، هادو كاملين كيكونوا l'aminox ماشي PVC، حيت اغلبية الشركات تيبقاو يقولوا لهذا هو ال PVC، هذا ماشي PVC. سمعتينا فاطمة الزهراء؟ بالنسبة لهذا، هذا ال PVC والاخر l'aminox. المهم هذا غير التوضيح فقط للناس اللي تيسولوا. هذا الموديل هذا حتى هو كاين في ال stock، disponible في ال stock، 2900 درهم. السلعة صراحة راه معروفة عندنا في السوق، معروفة عند الناس اللي تيركبوا، معروفة عند les revendeurs. الحمد لله حتى ال client ولا تيجي الحمد لله تيسول على بياز. بالنسبة كاين عندنا واحد الموديلات اللي تجي مع الناس تشوفوهم هنا، فيهم الثمن حتى هو. ال marron تا هو راه متوفر بكثرة الحمد لله، كاين فيه. هذا حيدنا منه في ديك المرة 300 درهم، 3800، دابا نحيدو منه واحد 100 درهم، 3400. شوفوا اللون موديل باب classe classe صراحه، classe الاناقه. هادو 3D مخدومين من برا ومن الداخل. انت شوف راكم الزهراء ديال هذا الموديل. كاين هادي فيهم شوية خمسة باش يبان لك الموديلات. الموديل bonnet aluminium chromé، اللهم بارك، les accessoires. بالنسبة للثمن هنا تتركب الطوك طوك العوينة 3400. الثمن الاخر. 3400 ثمن فيهم، حيدنا منهم ديك النهار 300 درهم، زدنا حيدنا هادي الومنيوم. شوف اللهم بارك، شوف la finition، ال finition ديال الخدمة كي داير، شوف ال finition ديال الحديد. ما نهضروش على الخشب، نقدروا نلقاوه في موديلات وحدين اخرين، ولكن شوف ال finition ديال المصنع. هذه هي الخدمة ديال المصنع، الخشب راه la machine تتخرجوا بطبيعة الحال. هذه شوف ال finition ديال المصنع كي داير، اللهم بارك. تنحاولوا السلعة تجينا زايدة شوية في الثمن، ولكن تلعبوا على la qualité. الموديل هذا الغني عن التعريف بطبيعة الحال، فاطمة الزهراء. هاد الموديلات الحمد لله كيهضروا على راسهم مزيان. السلعة تتهضر على راسها الحمد لله. وكاينين هاد ال marron عاوتاني ديال 2900. لا l'inox. تتمنى ان نكون على حسن الذوق ديالكم الرفيع. هذه كانت هنا نهاية الفيديو، شكرا. اللي محتاج شي حاجة راه les contacts موجودين، النوامر موجودين، راسلنا عبر واتساب ولا عبر فيسبوك. نتمنى نكونوا مرة اخرى عند حسن الذوق ديالكم الرفيع. كان معكم بدر بحري، شكرا، الى فيديو قادم ان شاء الله.